بحال اللي كيعرف الجميع بغينا اليوم نوصلوا واحد المعلومه للرأي العام المحلي والوطني وللسائقين المهنيين جميعا. بحال اللي كيعرف الجميع حنا هذه مده وحنا كنطالبوا بالزياده في العداد، وهذه الزياده في العداد بالنسبه للصنف الثاني من 2008 حتى 2025 ما عرف الزياده رغم الزيادات اللي تمت في جميع المواد وفي الاسعار الى اخره بحال اللي كيعرف الجميع. من بعد واحد المجموعه ديال الوقفات ومن بعد واحد المجموعه ديال المراسلات للجهه الوصيه، وكنا عملنا واحد الزياره مؤخرا للولايه ديال طنجه فيما يخص المساله ديال الزياده في العداد. وعدونا وقالوا لنا باللي ان 1/7 غادا تكون جاهزه الزياده في العداد بالنسبه للصنف الثاني. اليوم مشينا للولايه باش نستفسروا الامر ونشوفوا الامور فين وصلت. لقينا بالفعل باللي ان تم التغيير ديال الحد الادنى في التسعيره، ماشي التغيير ديال العداد. ما تمتش الزياده في الكيلومتراج وما تمش الزياده في العداد ولا في التسعيره الليليه. في سيارات الاجره الصنف الثاني فوق 2 الكيلومتر معناتها ان ما كيتزاد عليه والو، الزياده تمت فقط في المسافه القصيره. فلهذا كنقول باللي ان حنا في الحقيقه كنا كنطمحوا للزياده بشكل عام، ويتم التغيير ايضا التوقيت ديال التسعيره الليليه، لان التسعيره ديال 50% كتبدا حتى 10:30 دابا، وفي الشتوى كتبدا حتى 9:30 كيكونوا الناس نعسوا، يعني ما عندكش معاهم تخدم. كنا كنطالبوا بالتغيير حتى التوقيت هذا. فلهذا حنا السلطات عندها وجهه نظر واحده اخرى وعندها رؤيه واحده اخرى، اكتفت فقط بالتعديل ديال الحد الادنى لا اقل ولا اكثر. الحد الادنى في التسعيره اليوم صبح ساري به المفعول لا بغينا نقولوا، واصبح قانوني لان كاين قرار عاملي صادر مصادق عليه فيما يخص هذا التعديل هذا. الجهه الوصيه ما بغاتش تسلم لنا القرار العاملي، واكتفت باللي ان قالت بانها خبرت رجال الامن والمكتب ديال التنقيط اللي كيشرف على قطاع سيارات الاجره او مراقبه قطاع سيارات الاجره، يعني هما في العلم ديالهم. ولكن حنا ما سلموناش هذا القرار العاملي، ولكن حنا كنطالبوا بتسليم هذا القرار العاملي باش نكونوا كنشتغلوا بشفافيه وبوضوح مع الزبائن ديالنا ومع جميع المواطنين. فلهذا قلت باللي ان حنا في دوله المؤسسات، والمؤسسه خصها تكون كتعامل مع المؤسسات، لان كنعتبروا الجمعيات المهنيه والهيئات النقابيه هي ايضا مؤسسات، ويجب اشراكهم في اي حوار وفي اي تعديل وفي اي نقاش اللي كيهم قطاع سيارات الاجره. فلهذا حنا اليوم كنبغي نقول للراي العام المحلي راه هذه الزياده هي لا شيء ما دامت انها هي فقط في الحد الادنى. ونعطي واحد المثال، انا مثلا هزيت واحد من التيجيبي ساحه الامام كان كيجي 5 دراهم غيخلص 7 دراهم، ولكن كيمكن له يزيد حتى البوسطه ويزيد حتى الفولفار غادي يخلص غير ديك 7 دراهم، لان المسافه القصيره هي اللي فيها 2 دراهم الزياده. المسافه الطويله اللي عنده التراجي فوق 8 دراهم و10 دراهم و15 درهم راه ما تزاد عليه تا سنتيم، بغير باش يعرف الراي العام وصافي. بخصوص الضجه اللي كاين في الزياده في سيارات الاجره الصغيره بمدينه طنجه، اليوم كان عندنا لقاء مع السيد رئيس قسم الاقتصاد بخصوص يعني القرار ديال الزياده هي زياده طفيفه جدا، 7 دراهم في ادنى مسافه لا غير، رغم ان حنا كهيئه نقابيه في التنسيق النقابي العشري اللي كان هذه مده وحنا هذه سنوات وحنا يعني كنطالبوا بتعديل العداد. كانت عده مراسلات. المقترح ديالنا اللي كان بالنسبه لادنى مسافه 7 دراهم بالنسبه للكيلومتراج بدل 120 متر كنا اقترحنا 100 متر. بالنسبه للتسعيره الليليه كنا اقترحنا بدل 10 ونص في الصيف اقترحنا 9 ونص، وفي الشتوى بدل 9 ونص 8 ونص. ولكن بالنسبه للولايه تفاهمت الموضوع ديال 7 دراهم ادنى مسافه لا غير. هذا بالنسبه للدراسه كانت عملت واحد الدراسه يعني الولايه بخصوص يعني التسعيره على المستوى الوطني. المدن المغربيه مجموعه من المدن المغربيه كيشتغلوا يعني بالعداد. يعني كاين المدن اللي مثلا صراحه زايدين على طنجه، وكاين المدن اللي يعني قرابين بحال دابا الدار عندهم تقريبا بحال طنجه، الا يعني بالنسبه لادنى مسافه هما عندهم 7 دراهم حنا عندنا 5 دراهم. بالتالي يعني هذه الزياده هذيك يعني تقاددنا مع كازا، رغم ان مجموعه من المدن عندهم زياده. ديك المدن صغارين بحال دابا العرايش عندهم يعني الكراء الكلي 10 دراهم. كذلك بالنسبه لتطوان عندهم
يعني 100 متر و 30 سنتيم، يعني حنا عندنا 120، يعني كاين فرق كبير. يعني باش حتى بالنسبه للزبناء والساكنه ديال طنجه ما يقولوش يعني هذه الزياده مثلا مفرطه ولا زايده بزاف ولا كذا، يعني واحد 2 دراهم اللي تزادت بالنهار. وربما سحوا هذا المشكل ديال 3 الاشخاص، لان معظم يعني الزبناء كيقول لك ما كيبغوش يهزونا ب3، فهمتي. وبالتالي هنا عاود حتى الزبناء اللي ما بغاش يهز ديك 3 راه كاين عاود القرار العاملي اللي كيعطيه مثلا الحق للزبون، لا ما بغاش يهزك راه كتلتجا مثلا السلطه الوصيه على القطاع ولا البيرو تاكسي ولا هذا، راه كيسحبوا له كيمشي لمجلس التأديب. بالتالي بالنسبه حنا يعني باش ما نصفوا هذا السائق المهني ونعطيوه مثلا يعني واحد الجزء من هذا، لان كاين بلوكاج يعني اللي كنشوفوا. يعني المدينه مثلا مدينه كبرات، مدينه يعني فيها ستوبيس وكتعمر بزاف وكذا، وعادك يعني هذه المواد الاوليه اللي تزادت وكذا على الغازوال وكذلك يعني البياس وكل شيء، يعني اصبحت يعني هذه الزياده ضروريه جدا، وراه من 2008 ما تزادتش. تابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي ليصلكم كل جديد.